مزيكا فام الإذاعة الأولى في تونس. مرحبا يا مال شريف. عسلامة. فرحان برشا اللي تكون بحذانا لهنا افيك توت سيت انرجي الانرجي اللي قاعد نرى فيها لهنا قدامي والانرجي اللي قاعد نسمع فيها في المورسو الجديد نتاعك نو حتى لتوا قداه عندها خرجت نهار السبت اللي فات الاغنيه؟ وي نهار السبت 8 نتاع الليل وتوا 280,000 نورمالمون 280,000 فيو تقريبا على يوتيوب. نو ساعة لا كيستيون الاولانيه هل انه عندها برشا قاعده تحضر والا الانرجي نتاع ذا فويس هي اللي قاعدين نراو فيها اليوم ونراو في الريزولتا نتاعها عمل؟ هي نو في وسطي عندها برشا اما ذا فويس اللي خلتني هكا نجم اكسبريم كيما انا ونلقى روحي فينالمون. داكور. نلقى فريمون la personnalité نتاعي artistique. l'émission تحطك في des conditions انك تشوف روحك كونكريتمون في الموسيقى شنو تحب تقدم بالذات وشنو هي الحاجه اللي تمشي فيك الحلوه سورتو خاطر الارتيست كي ما تبداش توا في تونس معناش اندستري معناش برشا كونكورونس معناش دي بلاتفورم تعاون تخلي شويه الارتيست في الكومفورت زون نتاعو شويه يتبع عليه يمشي ممكن اللي كي تمشي في برودكسيون كيما ذا فويس وتقابل مع برشا دي ارتيست تلقى روحك تحط اون اوفر فريمون لي كاباسيتي نتاعك الكل اي بي سورتو تدخل في وسطك تخمم معناها تقول شنو هي الحاجه نجم نقدمها اكثر من روحي شنو هي الحاجه نجم تعجب اكثر خاطر ذا فويس برنامج 2019 يحكي البلدان العربية الكل وسورتو كي تبدا انت في السي الغربي ماذا بيك تكون حاجة زادة جديدة وفريش واللي جون يلقاو رواحهم فيها دونك لي زيبروف هذوما الكل كي تبدا انت فاهم روحك سورتو هذاك علاش انا ديما نقول للي جون اللي يسمعوا فينا زاد ماذا بيا افهم بربش روحك فوالا لو تايمينغ تري امبورطون ما نزربوش راهو لي زيميسيون موجودين والكاستينغ هذايا موجود ويوغا توجور دي زيميسيون دو تالون كبار كيما ذا فويس اما ديما اختاروا لو بون تايمينغ كي تزرب برشا وتحرق التالون نتاعك وتضيع من بعد ماذا بيك تولي تقول لي استنى شويه نفهم روحي نكون سور ديجا من التالون نتاعي ومن لي كاباسيتي نتاعي اي ما بيرسوناليتي ومن بعد نعمل حاجه كيما هكا. انا ماذا بيا باش نركزوا اكثر مع البرودكسيون تاعك مادام جبت موضوع ذا فويس خلي نحكيو فيه اون بون فوا بور توت. ذا فويس الفكره من الاول كيف جات على بالك؟ هل انه قلت انا حاجتي نعمل خطوه جديده خطوه اخرى لقدام والا قلت يلا ان كود شانس نجرب مشيت والا جيت والا تقول انا اليوم تمكنت من روحي تكنيكمون وغيره وحاجتي ممكن باكثر فيزيبيليتي؟ شنو هو الحاجه اللي خليتك تمشي ذا فويس؟ صدقني هذوما ثلاثه مع بعضهم. انا كنت قبل نقول بيان سور جي ذا فويس وقالوا لي مش كان انا بوكو دارتيست وديما يلوجوا في لي زارتيست مي كنت ديما نقول مانيش حاضره معناها برشا تو مثلا في ذا فويس كي يعرفوا باش نعمل ذا فويس قالوا لي ليه وامل وانت ديجا عامله دي برودوي ومعروفه في تونس وسافا وشاده ثنيه باهيه وفاش قام تعمل ذا فويس؟ قلت لهم بالعكس هوني حاجتي باش نعمل ايميسيون كيما ذا فويس عليه خاطر باش نتجدد خاطر باش نشوف روحي اكزاكتومون شنية الحاجه اللي في وسطي في الموسيقى اسكو قويه ولا لا نحطها على بروف اي سورتو نفهم روحي اكثر. ولازم راهو الفنان ديما يتجدد ولازم ديما يقعد يجدد في الفن نتاعو ويفهم روحه اكثر. كل ما تكون في الكومفورت زون كل ما توخر التالي وكل مونوتوني مخيبها تولي صحيح سي سا. اي بي زاد ميدوكس ذا فويس سي اوسي لوريون سي اوسي ان مارشي اخر معناها تخليك تمشي في دي كونديسيون وتتحط في بوبليك اكبر دونك بريسيون اكثر والمسؤوليه اكبر تخليك تعطي اكثر وتفهم روحك اكثر. انا غادي حكيت البون انرجي كي جيت انا كلموني سنه قلت جو سوي بريت مورالمون جو سوي بريت pas que techniquement vocalement je suis prête pour cette expérience خاطرها bien sûr c'est une expérience لازمك نفسانيا حاضر يقعد سي ان كومبيتيسيون معناها حاضر. هل انه فما اسو بوان ضغط كبير موجود في هكايا كي نحكيو على لي برودكسيون هذوما خاطر برشا الناس اللي تفرج في الدار يتفرج في التصويره المزيانه يتفرج صحيح في الريزولتا فينال بعد مونتاج وبعد برشا خدمه اما كنت تحكينا اكثر ممكن على الكواليس نتاع البرامج كيما هكايا هل انه تجربه سهله اي واحد ينجم يمشي غدوه يلقى روحه ذا فويس والا يلزمها قلب كاسح شوي؟ بيان سور يلزمها قلب كاسح ومش كاسح خاطرها هي صعيبه في لي كونديسيون خاطرها مسابقه ومسابقه فيها اصوات كبيره. كان انت عندك 1% دوت في روحك ما تنجمش تقنع العباد. كيفاش باش تقنع لي كوتش؟ لازمنا نعرفوا راهو في كل ايميسيون ضخمه كيما ذا فويس لازم انت تكون تعطي 1000% 1000%. كان انت
تعب نفسانيا، ما عندكش كونفيونس في روحك، مش فاهم روحك علاش تعمل في الموسيقى، ماكش راكز في حياتك ميوزيكالمون اي اوسي بسيكولوجيكمون باش تتعب. سي نورمال، فما ضغط كبير، هي مسابقه. انا نتخيل كان احنا تو بالله في الاستوديو نعملوا كان نطفيو الضوء فوالا اما الشريف انت لهنا نعمل كي نعطيك بالظهر، نحكي لك انا الفازه هذه بالضبط. نعطيك بالظهر شنو هو لا سونساسيون اللي تحسها غاديك بالضبط امل؟ كي تمشي شو سي امبرسيونون على خاطر سي اون ايميسيون كي تشوفها كيفاش تتعمل اي لو نومبر دو تكنيسيان اي لو نومبر دو بيرسون اللي يخدموا فيها، اي بي سورتو سانسيرمون تشوف ام بي سي تحس البوا هذاك، سي فريمون تحس روحك سيي تعديت ليفل اخر، راهو برشا عباد باش تفرج فيك، راك باش تتعدى في شين كبيره برشا، دونك تو نا با دروا ليغور اي لو ستريس يي. ونتذكر انا كي خلطنا للمومون تاع البلايند اللي تبدا انت في الكوليس، خاطر محلاها زاد هي ليميسيون ذا فويس، انت في الكوليس معناتها تو ني با بريزونتي، فهمت؟ انت جينيرالمون لانفيتي في الراديو ولا في التلفزه تو بريزونتي، تقعد في اللوج تحكي تحضر روحك تفهم روحك شنو باش تعمل، تو تي روبير. نحن لا سين مازلنا ما استانسناش بها، معناها تبرر فيها مش برشا، ومن بعد تلقى روحك ديريكتومون اكسيون، تشوف لي كاميرا الكبار، تشوف لي تكنيسيان واقفين، تصور رهبه كبيره تصير، الصمت هذاك، عرفت؟ لو سيلونس ريليجيو، حتى البوبليك، خاطر يا ان بوبليك اوسي سي انورم، لا سين معناها ذا فويس انورم، وتلقى روحك تطلع في الظلام فيك السين هذيك. دونك نتذكرها كي مد لي الميكرو هكايا وقال لي انا معناتها يحبوني خاطرني جود فايبس وانرجي، معناتها حبوني ديريكت، حتى اللي مد لي الميكرو قال لي يلا راح تولعي المسرح. يا اخي نظرت له كي وبيان سور ستريس هذاك، تطلع في الظلام وعندك الكخوا نتاعك مكتوبه في القاع، تو فوا ريان، الظلام تستنى فك ال 1 2 3 باش تبدا الموسيقى، وعندك دقيقه ونص كهو باش تغني، ما عندكش وقت باش تغني كونكريتمون. شديت نتذكر الميكرو قلت هكايا بيني وبين روحي، قلت امل this is it ماد the show must go on، توا لازمك تعطي 2000%، ما فماش خساره، فهمت شنو نقصد؟ لازمك تطلع، ما فماش خساره. امل ما حطش عليك هذا ممكن اكثر ستريس اكثر بوا؟ بيان سور، ومن غازرتي انا الميكرو يرعش في يدي، راه قلت لك نحن الكلنا راهو يا دي جون معانا دي كونديدا، انا طلعت في برشا مسارح غنيت سافي 10 نغني، فما ناس تغني سيمي بروفيسيونيل، فما ناس طلعوا في مسارح كبار في الخليج يغنيوا معنا، فما زاد دي بروفيسيونيل ما عادش يزيكزيرس لو ميتي معنا، والناس كل عندها نفس الرهبه، حتى لي كوتش يقولوا لنا رهبتها وحدها. نتذكر شديت الميكرو يرعش، بعد شديت يدي هكا وخزرت غزره عندي من اللون بتاع بقلة ليها يا توا تونس تتفرج، ما فماش تونس تتفرج، وامي والناس كل تتفرج لازمني نقلعها، ما فماش يا اخي. بوم من اللحظه الاولى انا سمعت الموسيقى وبديت، ولا سي لو واو، يظل احسن سنتيمون حسيته في حياتي مش نحس. كي تبدا تغني وتستنى في كرسي باش يدور والكرسي مازال ما دارش، شنو الكلام ممكن اللي تخمم فيه، الافكار اللي يجيوك في مخك؟ هي وقتها le côté professionnel يظهر زاد وقتها quand tu maîtrises le stress en fait تنسى الكراسي. صدقني انا سميره دارت لي مازلت نسخن في صوتي، معناه من النوتة الأولى دارت ما شلقتش بها، ريت كي داروا هما ما نتذكر كان أحلام واقفة وتحكي مع الببليك باش تدور لي، كي ريتهم ثلاثة داروا وحمائي واقف وسميرة واقفة كل ما صدقت، كنت في حلمة وفات أكلي كنت نغني للناس فريمون، خاطر يظهر لي كان تخمم فيها هكايا تغلط اوتوماتيكمون. ويقولوا لك غادي اون دي كوتش معانا محلاهم محمد ابو الخير، يلي اكسلون فريمون، قال لنا حاجه واحده، التكنيك مهمه، انك تترينا مهم، فوكاليز مهم، الحكايه هذوك نتاع انت تحب تعمل زيت زيتونه قرض، اما راو في الاخر كان انت ما تستمتعش وما تغنيش باش تمتع الناس، راه مش بحس حتى شيء. كلام نتاع دي بروفيسيونيل واكثر من بروفيسيونيل، عايش برشا. وممكن الحاجه اللي نحب نسال عليها انا مال الشريف سي كو فما برشا ما بين لي جون اللي قاعدين يسمعوا فينا واللي هما مغرومين واللي هما ممكن حتى تكنيكمون عندهم عندهم لا باسيون زاده. هل انه
تنصحهم اليوم اذا كان يخمم في ذا فويس يمشي اليوم والا تقول له استنى حتى لين نجي ممكن اللحظه اللي تنجم تمشي فيها وتبدا عندك ثقه في امكانياتك؟ بيان سور يستنى. اش معناها اللحظه؟ مش كان في امكانياته لازم العبد يعرف روح شنو يحب. ايميسيون كيما ذا فويس والناس الكل تقولها ولي كوتش يقولوها لنا والناس الكل راو سي اون ايميسيون باش تعاونك. ديما ما نحكيوش على شكون يربح خاطر تقعد اون بروبابيليتي، اما راي تعطيك شانس باش تظهر قدام الناس. لازمك تظهر لو ماكسيموم دو طون بوتنسيال اللي ينجم يكون في برودوي يتباع. نحكيو في ماركتينغ سوق، دونك لازم كي تعمل ايميسيون كيما هكا تعرف شنو باش تعمل بعد ليميسيون وكيفاش باش تعملوا وشنو هي الحاجات اللي باش تعاونك باش تعملوا. خاطر انك جوست تظهر في الايميسيون ومن بعد تروح تلقى روحك ممكن وخرت اكثر نفسانيا على قبل اي تو بير تون انرجي وممكن حتى تو بير ثقه في نفسك تولي ما عادش تاع موزيكا. مش هذا الهدف. برشا شفناهم تعداو في دي شو كبار ولكن كانت بالنسبه لهم النهايه ممكن انورميمون ويحطوا على روحهم بريسيون كبيره. دونك استنى افهم روحك، حذر روحك من بعد شنو باش تعمل. معناها مي اون كونديسيون كل شيء باش تكمل ديما خمم في بعض فويس. هذاك علاش انا حتى كي خرجت في البيت انا اليوم كنت فرحانه. سامحني باش نقص عليك امل الشريف، انا اليوم كي نشوف ايش قاعده تعمل امل الشريف بعد ذا فويس بمده قصيره صاي نو حاضره لي برودوي جايين حاضرين، ظهر لي تصويره والمخطط حاضر في مخك عنده مده. وي نتذكر انا كي قاعده في الخاطف نهار اخر برايم وفي مخي هكا عندي احساس تاع نحب نعمل موزيكا سي. معناها عجبتني الاكسبيريونس، حسيت لي انا استمتعت فيها، خذيتها من جهه حلوه ما كنتش ماخذتها ياسر بالكوتي اكسيريو فيه دراما، لا كنت ماخذتها فريمون استمتاع وفرصه وحلوه وانا جايه باش نفرهد العباد. دونك حسيت المومون هذاك محليني عملت راب، عملت كل شيء، عملت ابتان فانك، عملت كوريغرافي، كل توا نحب نعمل موزيكا. داير على انستغرام يجينا كومنتير من عند فاطمه يقول الطفله هذيا مهبوله. وي صحيح كلامها ولا فاطمه؟ يقولوا لي قربه مهبوله ان توكا بوزيتيف. جوست اخر بوان بارابور ذا فويس، الحاجه الهائله سي كو حسينا فما انرجي ما بين التوانسه اللي مشاركين غاديكا، فما وقفه معينه وفما اون سارتين سوليداريتي. وي فما سامبيوز كبيره، فما سوليداريتي كبيره. تعرف من النهار الاولاني سني جو سي با كومون سا سي باسي افون مي محلاها كي توش تونسي زاد في السيزون هذه خاطر سي اكسبسيونيل. كيفاش كنا لحمه ريت اللي يخرج يخلي المسؤوليه للي بعده، ريت اللي ما خلطش ياكل خاطر يصور الاخر يخلي له ماكلته، نعاونوا بعضنا، نقفوا مع بعضنا في الغنيات في التمارين، ننصحوا بعضنا، نقفوا نستناو بعضنا كي واحد يتعدى باش يصور ولا يصور هو قبلنا. معناها لي بارون ولاو صحاب ولينا عائله، ما نحكي لكش المحبه اللي فما. وبالحق معناها مهدي كي هزه في الاخر الكلنا مهدي، وكان جات نهار رانا الكلنا نهاية، وكان جات شيماء رانا كلنا شيماء. اون ايتي تو سودي وكانوا غادي يحسوا فينا قوه زاد. في الكلام ما بيناتكم هل انه كانت فما ممكن لو فلير هكا قاعدين تشموا في انه فما تتويج تونسي بالنسبه للسيزون هذايا؟ ان تو كان اكد لك مش خاطر انا كنت معاهم، ميرا كان عندنا بوا كبير برشا في السيزون. معناها حتى لي كونديدا ما كناش برشا مي كنا يعرفوا قيمتنا، حتى لي كونديدا معناها يعرفوا التوانسه نيفو قوي برشا. معناها فهمتي يغزرونا بغزره كبيره كي نتعداو كي نغنيو. بالحق نحكي معاك في حاجات بالحق يجيو يتفرجوا لي كونديدا في لي ريبيتيسيون، معناها يعرفونا يقراو لنا حساب وعجبتهم زاد لحمتنا، ولاو يحكيو تونسي ولاو يحبوا يجيو لتونس. ولليوم انا نشوف حتى في لبنان معناها ولاو يحكيو تونسي ويحبوا تونس ويشوفوا فينا هكاكا، و تري كونتونت اللي هزها تونسي. امل انا نحس في الحلمه اللي كنت تعيش فيها في التجربه هذه نتاع ذا فويس، حلمه قاعدين نراو فيها اليوم، نراو ممكن في لي ريزولتا نتاعها اليوم. نحكيو على نو اخر تيتر خرج الجمعه اللي فاتت، خرج نهار السبت، كنا نسمعوا فيه قبيله شويه داير، تسمعوا فيه على موزايك FM موجود في البلاي ليست نتاعنا. بالنسبه للنو الفكره الكلمات الانتاج ظهر لي كله خدمته دي 100% امال الشريف هذا. اي بريسك لازم هذه المعلومه اللي عندي انا 1000% لازم تعطي 1000% pour garantir la qualité. ريت في ذا فويس تيلمون العباد
معناتها انا في ذا فويس كنت بالحق على طبيعتي 100%، خاطر في حياتي في المومون اللي عملت فيه ذا فويس السنه انا فرحانه ومقتنعه وسور من روحي وسور بلي نحب نعمله. فهمت ميدوكس؟ حتى هاني قلت لك حتى التجربه خذيتها ياسر من الكوتي ديما بوزيتيف، كله باهي. معناه العباد كيفاش خذات كي تفرجت من بعد لي رياكسيون اي لي جون كيفاش شافوني وعجبتهم الفايب هذيك، وليت انا حتى في ذا فويس يقولوا لي جود فايبس امل، وفي لي كومونتير والناس جات في انستغرام والكل امنوا بالبيرسوناليتي نتاعي، حتى كان انا بالانجلي وحتى نحكي بالتونسي من لي ناسيوناليتي الكل يفهموا فيا. هذا كل شنو خلاني نحس لي انا عندي مسؤوليه لازمني نكون قدها، ولازمني نخرج ان برودوي كي ريسامبل للبرودوي اللي شافوه في ذا فويس. معناتها لازم فيه الفرحه، لازم فيه الحركه خاطر عجبهم الشو، ولازم فيه زاد لو كوتي فيمينا. توا قاعدين في متابعة المقابلة الترجي الرياضي التونسي وفيتا كلوب، نهاية المقابلة 0-0 بين الترجي الرياضي التونسي وفيتا كلوب، وهكايا يقعد الترجي الرياضي التونسي في صدارة المجموعة ب7 نقاط. من بعد شوية في سبور اكسبريس تاخذوا التفاصيل الكل بالنسبة لمقابلة الترجي الرياضي التونسي مباشرة من ملعب رادس. أمل الشريف، خلينا نكملوا نحكيو في نو ديجا. نتصور تكلف لك شويه كبرودوي كسوسوا تصوير كسوسوا انرجسترمون واحد، لقيت روحك فينانسيرمون بارابور التكاليف هذه كله، كيفاش عملت بالضبط؟ كيفاش هاني قلت لك ريت خرجت عملت فيديو في انستغرام، قلت للعباد قلت لهم هذه بدايه مش نهايه، وانا نوعدكم انه باش نحط اللي حبيتوه الكل في امل في برودوي نتاع امل كل شيء، وباش نعمل مجهودي الكل. دونك شو عملت؟ لا موتيفاسيون راهي 100%، لومبيسيون 100%. معناها حطيت في مخي اللي انا لازمني نعطي كل ما عندي، ولازم لو برودوي يكون كونفانكون. مع تريت ميدوكس مانيش باش نقصر في حتى شيء. دونك اول حاجه عملتها لازمني فلوس، خاطر مش باش نستنى وما نحبش نستنى، خاطر العباد تمن بيا لازمني نمن بروحي. اول حاجه عملتها بعت كرهبتك بعتها باش نجم تصور بها مش نصور بها، كرهبتي بعتها خاطر زاده الخدمه ذي الليل ونهار. معناتها كي تكتب وتحضر موسيقى وتسجل وتحضر كليب وكل شيء، سان انفستيسمون وقت وفلوس وانرجي. ما نجمش نخدم كونكريتمون، لازمني جانفيستي تو مون طون تو مون انرجي في البروجي هذا. كنحب نخلط في الوقت خاطر وقت قياسي يتسمى بالحق، وقت قياسي. دونك انا قلت شو امل باش تحط كل شيء وليتس جو، سي اون افونتور اي تو y crois وحط قلبك فيها وكا. ان كرون برافو ليك امل الشريف. نو حسيتو سي ان ستيل ديفيرون شويه بارابول اللي مستنسين يسمعوا فيه التوانسه. بون عندنا برشا احنا دي ستيل ميوزيكو في تونس، نحكي وتري نحكي وراب اليوم هو تراب. انت مشيت في البوب، نجم نسميه بوب؟ وي سي دو لا بوب بور اي دور 100%. ديما نتاكد من المعلومه مع عند لي بروفيسيونيل. دونك سي دو بوب، دو لا بوب نقولوا دو لا بوب، بوب تونسي ولا بوب تونسيه. ظهر لي ما ريتهاش انا قبل. محلاها بوب تونسي، ما يزيدش بوب وزيد بنايه وبالتونسي وزيد بوزيتيف. ما حسيتش روحك ما نعرفش ريسكي الحكايه ولا اون نوفيل افونتور؟ التيران اللي ما هوش مسطر هكايا وبيان باتي ولا لا؟ فما حاجتين خلوني نمن بيه برشا البروجي ونخلي عباد تمن بيه زاده، اللي انا سي فريمون مون ستيل، سي سكو جيكوت، هذاك ستيلي 100% اللي زدت اكدت منه في ذا فويس. اي دو العباد اللي تتشبه لي اللي تسمع في نفس الموسيقى، دونك لو بوزوان اكزيست في تونس. العباد تستنى في موسيقى ترى في اون بتيت فاي تيران فارغ تقول خليني نمشي نكور. فوالا اي سي با اون بتيت نيش، جو فوا لو بوزوان خاطر راهو لي جون اللي يسمعوا توا يسمعوا انورميمون. معناتها كي يقولوا لي كي برشا فهموا لا ريفيرونس دواليبا سيلينا غوميز، بينغو خلطنا. معناها انا سيتي سا، سيتي نحب نطلع لو برودوي ا اون كاليتي انه انت سا تانسبير تقول اه سي دو دواليبا سا، مي سي جينيال. باغ كونتر فما برشا ما نعرفش علاش يقول لك كي نسمع بوب بالامريكاني اوكي، كي نسمعوا بالتونسي نتكونسه على خاطر ماهوش برودوي او ماكسيموم. مي في الغنايه هذه بالذات مش خاطر غنايتي، صدقني خدمتها مع عباد وخدمناها في
l'ambition في الكاليتي اللي لازمها تكون في البوب من l'arrangement من الميكس من الماستر من le choix des instruments من الريتم كيفاش معمول et bien sûr le clip اللي لازمه bonne qualité تصوير مودرن والوان وحركه معناها لي برودوي جايين اللي نستناهم لي تيتر جايين ساعه وقتها اعطيني دات خلينا نفهم روحي انا وقتاش خاطر شهيتني انا عرفت كي تقول لي جيت بالانرجي هذا نو اوكي عرفتك حسيته افون غو نحس فيها افون غو جاي بور تري بيانتو جيسبر très bientôt فرد ستيل ماشين فرد موندو فرد لبسه ديما في البوب الالكترو الافروبيت l'arrangement هذا الفيستيف et la thématique ديما ça tourne autour c'est comme un journal intime d'une ظهر لي حتى الكوريغرافي خدمتها انت نتاع الكليب خدمت انا وشرف الدين توريتي ان جرون برافو ليك امل الشريف ان شاء الله بالتوفيق ماذا بيا كان نسمع صوتك شويه لايف خاطر الحقيقه انا تجيب حذايا امل الشريف وما نسمعش صوتها الحقيقه عيب امل الشريف اش تختار انا احسب روحك اليوم باش تعاود ذا فويس شنو هي التيتر اللي تختاره اغنية ذا فويس اوكي soyons original تو سويت لايف نسمعوا امل الشريف yeah oh sometimes I get a good feeling, yeah. I got a feeling that I never known before. Oh, sometimes, I get a good feeling, yeah. I got a feeling that I never, yeah. Oh, I work so hard, I work so smart وفما اللعب فما الخدمة وين أنا أختار ومانيش نكر ومانيش حقر وسقس عليا في الزهروني دار سور سافكر ومانيش كركر وحكيت حياتي وما نعاودش كلام الأخبار I dream about car وفرح الدار و25 باقي توا ما عنديش كار no being broke do it by myself keep my mellow my flow so dope ain't no joke I'ma do me, study and told. Walk this heap, life is cold. I don't need no chicks, I just need gold. And I don't need no chicks, I just need gold. And I don't need no chicks, I just need gold. Yeah. أقرب برافو ليك أمل الشريف إن شاء الله بالتوفيق امل وان شاء الله نراو لي نوفو مورسو تري بيانتو جيسبر نسمعوهم لهنا على موزايك اف ام. اي داير فما نو تستناوها ديما تسمعوا على موزايك اف ام موجوده في البلاي ليست.